مرحبا حبايبي، وكالعادة مساء الخير يا أغلى متابعين. وقبل ما نبدأ نذكركم بأن لا تنسوا عمل اللايك على الفيديو والاشتراك بالقناة، ونبلش على بركة الله بأخبار القصف بين كل من دعاء وزكية وعائشة ونيفين. فقد قامت المشتركة الكويتية عائشة بقصف دعاء واتهامها بتقليد صديقتها المشتركة اللبنانية نيفين من الموسم الثاني وبسرقة عباراتها وجملها المميزة. بس الصراحة أنا شفت شغلة صراحة ضحكتني يا وجدان. أنا شفت في ناس قلدت كلمة دحش حالك بين النسوان لأنه مش لاقي حالك بين الرجال. أقوى كلمة الصراحة يعني إيه. لا وجدان إذا شفتي واحد معاك شو تقولي له؟ أنت إكس. آخر شيء يقولوا فان، ما على الفان يبقى فان يا عمري. اللي قالت فان الفان يبقى فان. يا وجدان انا اطلع بعدين اقول عنك انت فانز حق شخص ما، بعدين اطلع انا فعلا فانز من طريقة كلامي. يا اخي سبحان الله. أنا كمان فانز لنيفين، أنا كمان بحبها، صديقتي بموت فيها. كلنا فانز حق نيفين يا جماعة، الا اللي فانز حق نيفين بس الصراحة رافضة ان هي تقول حق العالم ان هي فانز حق نيفين. ممكن لأنه سفرة لها سفرة حق قطر فخايفة. أنا ما بتكلم على المشكلة اللي بينكم، أنا ما بعرف ولا يعني مش والله ما عندي يا عمري ما عندي مشكلة مع أحد والله، بس لأنه سمعت اسمي بالأشياء عرفت. أما دعاء فقد تهجمت على زكية وقصفتها هي الأخرى وقالت أنها نورية، أي أنها فتاة حارة، واتهمتها بأنها لم تتربى جيدا وبأنها بأخلاق الشارع. فشنو رأيكم بأوصافها القبحية تجاه صديقتها زكية؟ للمزيد من التفاصيل تابعوا الفيديو للأخير وتابعونا لنوافيكم بآخر الأخبار والمستجدات. انت اكيد اهلك مربيينك، بس اهلك يعني لما صرتي كبيره صرتي انت سيدة نفسك، انت صرتي بلا تربيه، يا قيمه يا بلا اخلاق يا زباله يا نوريه. يعني شو بدي اقلك، يعني انا شايفه نور، شايفه بنات نور بحياتي، بس مثلك صراحه ماني شايفه نور. يعني انا شايفه كثير ناس تشيك وقليل اخلاق. اول شيء انت مثلك مثل الحيوانات، قلتها قبل وهلا حرجع اقولها، ما بتفهمي الا بالضرب متربيه مع البجم مع بقر مع ماشي. يعني انا متاكده انت تربيتي ببيت اهلك، بس مشاكلك اليوم اللي اهلك بدل ما ياخذوك على مدينه الملاهي كنت تروحي تلعبي مع بقر مع حيوانات. شكلك كنت تلعبي مع كنت لك تفقى مع الحيوانات اكيد، يعني كنت تروحي شي زريبه حيوانات شي محل بقر. يمكن والله العظيم يعني لا شكل لا اخلاق ولا شيء. تصيروا من كل النواحي وبتطلع بتحكي قال هي ترند. انا بقول لك انت ترند، صح، ترند بالنورنه، الترند بقله التربيه والاخلاق وتصرفات النورنه. بهول الترند انت بنت بتطلعي بتقصفي هيدي وبتحكي على هيدي وبتعملي. يعني شو بدي اقول لك، النورنه اللي انت وصلتيها بحياتك انا محلك ماني بتعلي سافوار فيه. يعني عفوا طلعتي اول والله روشين ما قصرت فيكي، روشين ما قصرت فيكي لوحياة الله. يعني انا يا ريت عندي جرأة روشين واحكي الحكي اللي بتحكي روشين عني، لانه كل حكي روشين صادقة والله العظيم. يعني لا شكل لا اخلاق ولا شيء، تصيروا من كل النواحي. في النهاية إذا عجبكم الفيديو دعوا لايك واشتركوا في القناة ولا تنسوا تفعيل الجرس.